استاذن سيادتك في عرض منظومه المراقبه والتشغيل والتحكم للمحطه. تمام يا فندم. يتم تشغيل المحطه آليا باستخدام احدث انظمه المراقبه والتشغيل والتحكم، وذلك لضمان جوده المياه المنتجه ومطابقتها للمواصفات الفنيه والقياسيه المصريه والعالميه، ولتجنب حدوث اخطاء التشغيل البشريه، ولتحديد توقيتات الصيانه الدوريه، وتحديد نسبه الاعطال والتنبؤ بها. يتم استقبال المياه الواردة من مصرف بحر البقر بقناة الدخول، وفي المرحلة دي سيادتك بيتم تحليل المياه والتأكد من نسبة الأس الهيدروجيني، درجة العقارة، ونسبة الملوحة، ثم يتم التوزيع على عدد 4 خط معالجة. قدرة الخط الواحد 1,400,000 متر مكعب بإجمالي 5.6 مليون متر مكعب يوم. تبدأ مرحلة المعالجة يا فندم مصافي الخشنة، مصافي الناعمة، ثم عنبر الطرمبات المياه العكرة، ويتم التوزيع على باقي مراحل المعالجة. وهنا يا فندم في كل مرحلة بعد نهاية كل مرحلة بيتم أخذ عينات وتحليل نسبة الأكسجين ونسبة الملوحة، ثم يتم ضخ المياه في عنبر الأوزون، ومنها إلى أحواض تلامس الكلور، ثم إلى قناة الخروج، ومنها إلى ترعة الشيخ جابر. تمام يا فندم. وأستأذن سيادتك في قيام المهندس فادي أنطون باستكمال عرض منظومة التشغيل. تمام يا فندم. المهندس فادي أنطون مسؤول التحكم والتشغيل بالمشروع. احنا في غرفة التحكم، وغرفة التحكم هي المسؤولة عن التحكم بشكل كامل في جميع مراحل المعالجة. بتتم عن طريق أجهزة تحكم ذكية عن بعد متوزعة في جميع أجزاء المحطة، مربوطة بشبكة ألياف ضوئية بتمكننا من استلام والتحكم في جميع أجهزة المحطة. في الشاشة الرئيسية يا فندم وباللون الأخضر هي ترعة الدخول، وهي المياه الغير معالجة. بيتم بعد كده معالجتها وخروجها باللون الأزرق إلى ترعة الخروج. في أسفل الشاشة في ترعة الدخول بنقدر نتحكم في عدد المضخات وسرعتها، وبالتالي التحكم في كمية المياه الداخلة للمعالجة. وبتظهر قدام سيادتك باللون الأخضر بالمعنى إن هي شغالة، باللون الأحمر غير مطلوبة للتشغيل. من خلال المؤشرات هنا يا فندم بنقدر نعرف حالة المياه وخصائصها في مرحلة المعالجة المختلفة، وصولا إلى المرحلة الأخيرة وهي الفلترة والتعقيم. وبنقدر ندخل أو نخرج عدد من الفلاتر على حسب ظروف التشغيل وخصائص المياه، منها إلى أحواض التلامس بالكلور والتعقيم بالأوزون. يمينا يا فندم هي خصائص المياه في قناة الدخول، وخصائص المياه بعد المعالجة. آخر شاشة يا فندم هي شاشة اللي بتحدد لنا حالة كل معدة لتوجيه أطقم الصيانة للعمل اللازم. أي أوامر يا فندم؟ عايز اسال سؤال. اتفضل يا فندم. اولا النهارده كل البيانات اللي بنقول دي اتفضل يا فندم. موثقه ولا هي بيانات بتظهر على الشاشات عشان تبقى مبين لك لاتخاذ اجراء؟ جميع القراءات يا فندم بتسجل لمدة سنة
على أجهزة السيرفرات الخوادم العمومية جميع الأعطال والمؤشرات اللي بتظهر في الشاشة دي بتسجل لمدة 6 شهور. يعني إذا أنا لدي البيانات موثقة يوم بيوم ساعة بساعة لكل العمليات اللي بتتم. بالظبط يا فندم، القياسات دي كل ثانية يا فندم وبتسجل كل ثانية. احنا محتاجين مع إدارة المية عندكم والرعاية الهندسية إن احنا ناخد نسخة كل شهر من النسخ دي تبقى النتائج بتبقى مقطوعة. شكرا. أوامر يا فندم، أوامر. شكرا. خمس مراحل متتالية بتنتهي بمرحلة التعقيم النهائي للحصول على منتج نهائي مطابق للمواصفات القياسية العالمية والمصرية وصالح لأغراض الزراعة لكل المنتجات الزراعية. بتتم عملية المعالجة زي ما قلنا لحضرتك على 4 مراحل، الخامسة هي المعالجة النهائية، بيتم من خلال المعمل يوميا في تجميع عينات من المية الخام اللي داخل المحطة وتحديد الجرعات من الكيماويات التي سوف تستخدم في إزالة كل الرواسب والملوثات الموجودة في المحطة. كل وحدة من الوحدات دي بيتم كمان العمل عليها يوميا في المعالجة لتحديد كفاءتها وضمان إنتاج مياه مطابقة للمواصفات العالمية يعاد استخدامها الاستخدام الآمن في الزراعات. كذلك في تعاون مستمر ما بيننا وما بين وزارة الصحة بأنها بتاخد عينات دورية باستمرار، وفي الشهر اللي فات خدت 3 عينات و3 مطابقة للمواصفات المصرية القياسية وصالحة للاستخدام كمان في الأغراض الزراعية. المعمل زي ما حضرتك شايف بيتكون من جزئين، الجزء الأول هو الجزء الميكروبيولوجي وبيتم فيه عمل تحليل ميكروبيولوجي يوميا بمعدل كل ساعة لكل العناصر البيولوجية سواء البكتيريا سواء الطحالب كل الملوثات اللي موجودة فيها. كذلك بيتم في المعمل الكيميائي بيحتوي على العديد من الوحدات القياس وأجهزة القياس العالمية، وهنا بنقيس التربيتيتي، بنقيس اللي هي العقارة بتاعة المية، بنقيس حامضية المية الأس الهيدروجيني، بنقيس كل العناصر والمحتويات الموجودة في المية والملوثات والمبيدات الحشرية أيضا للتأكد من أن المية المنتجة خالية تماما من المبيدات الحشرية وصالحة للاستعمال في الزراعة. أوامر سيادتك. هي دي الميه اللي هتبقى لا دي حضرتك الميه الخام لما حطينا عليها الكيماويات عشان نعرف مقدار الكيماويات اللي هنضيفها قد ايه عشان في النهايه تدينا الميه الكلير. بتبدا تترسب وتدينا الميه كلير. يعني حضرتك ممكن نشوف عينه من الميه الخام اللي جايه. الميه الخام اللي جايه لنا اهي بالصوره دي الميه الخام. الميه اللي خارجه بقى الميه اللي خارجه يمكن دي اخر ميه خارجه لنا من بعد الديسك فلتر في اخر مرحله وتم اضافه بس حبيت اوري الناس في مصر الميه دي هتبقى عامله ازاي اللي هيتم الزراعه بيها داخل مصر وخارج مصر. اكيد الميه اللي احنا بنزرع بيها مستوى جودتها اعلى مستوى. اكيد طبعا. هسال سؤال تاني. اتفضل. عندنا ارشفه للعينات بتاعت الميه ديت، ارشفه للعينات وليس نتائج العينات. يعني طبعا. ايه يا فندم؟ يعني حضرتك خدت عينه ميه حللتها وعايز تسجل اللي عليها، ما بقاش الراي الشخصي يا دكتور محمد طبعا. بتاع ويكون مقدر يعني اكيد اللي بيقوم بالعمليه ديت. لا انا سجلت الكلام دوت وبقى عندي ارشيف ابص الاقي عينات ميه على مدار سنه موجوده بتوقيتاتها اليوم والوقت اللي اتعملت فيه والمختص والنتيجه. فعلا سيادتك ده موجود اوريدي. ما كانش موجود نعمل ان شاء الله موجود حضرتك. بتسجل حضرتك النتائج التحاليل وعينات من كل حضرتك
انا بقول ارشفه العينه. صحيح. ايوه. احنا بنقرش في العينه وبناخد صوره كمان منها يعني نحتفظ يعني بيها. محمد لو كان ده موجود يبقى كتر خير. إن شاء مش الله. موجود ايه؟ ان شاء الله. ارشفه تحت العينه أمرك. يعني افتح خزنه كده او ارشيف الاقي فيه 10000 امبول صغير عندها فيه اتفضل. الميه وفيه البيانات بتاعت النتائج بتاعت التحليل والقائم بعمليه التحليل. ان شاء بحيث الله. ان احنا لو احنا جينا على الارشيف ده وبصينا عليه في اي وقت من الاوقات وتابعنا التاريخ هنقول احنا شكل الميه اللي بتجيلنا على مدى سنه عامل أكيد. ازاي. هو طيب في اي وقت من السنه بيبقى افضل وفي اي وقت من السنه بيبقى ايه؟ بيبقى اكيد أفضل. اكيد ان شاء الله. اوامر سيادتك. شكل لا الله يخليك. اصلا هو بنشتغل مع استشاري الاجنبي وهو اللي بنادي المحطه دي من يوم ما بدأناها من سنتين. من بدايه ما كانت فكره واحنا. بص يا دكتور محمد، اتفضل حضرتك. احنا عايزين نشتغل دايما اكيد باعلى معايير وحتى يبقى لنا نظم خاصه بينا اكيد ان شاء الله. كده يعني. ان شاء الله. اوامر سيادتك. شكرا شكرا.
والله يا فندم بيكون 386 متر فندم وعرض 19 متر اسفل الكوبري، وتتدرج حركه العرض بيقل في كل عند كل مأخذ 3 متر، يعني 19 16 13 10 في اخر خط سيادتك. المحطه فندم بتتفرع الى اربع ارتفاعات اللي هم اربع خطوط معالجه مياه مصرف بحر البقر، حضرتك اللي هي انتاجي كل خط منهم. ويسموها خط ولا بيسموها خليه؟ لا خط على بعض. خط معالجه في مجموعات منشآت اللي هي بتنفذ الموضوع. الخلايا يا فندم اللي هي الخط الشمسي. سيادتك بيتفرع حضرتك الى 4 مداخل، كل مدخل فندم بدايته 3 بوابات. يعني دي الميه اللي جايه لنا من عايزه تتعالج جايه من اللي كانت بتترمي في البحر. مش كده؟ تمام. احنا خدناها عشان بس برضو احنا الكلام ده بنوضحه هنا عشان الناس تبقى عارفه ان الموضوع ده مش بنزرع على حساب ميه جديده، لا دي ميه موجوده واحنا جوده الاستخدام، مش كده؟ تمام. حاجه تاني؟ شكل الخطوط قدام سيادتك فندم باينه ال4 خطوط اللي هم دول مش كده؟ المداخل اول خط فندم خط رقم 1 وراه خط رقم 2 خط رقم 3 خط رقم 4 6. السنه فندم بتسيب فندم طول ما احنا ماشيين. هي بتدي نفس فكره المواسير يا فندم. مش محتاج الميه كده. مش محتاج الساعه اقتصادي يعني. ايوه تمام. حاجه تاني؟
مهندس روماني لطفي عزيز، مدير تنفيذي بالمشروع. احنا هنا يا فندم في مبنى مضخات المأخذ رقم 4، هو واحد من ضمن 4 مباني مثيلة في المحطة لل4 خطوط معالجة. المبنى يا فندم عبارة عن منشأ خرساني مائي تحت سطح الأرض، وهو يا فندم أول مبنى بيقابل مياه مصرف بحر البقر الواصلة من خلال ترعة الدخول. المبنى يا فندم له وظيفتين، الوظيفة الأولى هو تصفية وتنقية الشوائب والرواسب والمخلفات العالقة والعايمة في مياه الآتية من المصرف من خلال المصافي الخشنة والمصافي الناعمة خارج المبنى، واللي بتنقي المية وبتصفيها من المخلفات حتى حجم 5 ملم وتمنعها إن هي تدخل خطوط المعالجة. هذه المصافي يا فندم مزودة بنظام غسيل أوتوماتيكي بيحافظ دايما على كفاءتها ونظافتها. الجزء الثاني يا فندم هو سحب وضخ مياه المصرف إلى خطوط المعالجة عن طريق 20 مضخة عملاقة متقسمة على 4 خطوط، كل خط فيه 5 مضخات عملاقة، 4 للخدمة و1 احتياطي. قدرة المضخة الواحدة يا فندم 4 متر مكعب على الثانية وضغطها 8 متر. بعد كده يا فندم المية بتخرج من المضخة من خلال أنابيب ضخمة قطرها 1600 ملم بأطوال 500 متر طولي لكل خط، وبإجمالي 2000 متر طولي يا فندم لل4 خطوط، لتوصيلها يا فندم لأول مرحلة من مراحل المعالجة الأولية وهي أحواض الخلط السريع. المبنى يا فندم مزود بونش سعته 16 طن، رافعة سعتها 16 طن، بتخليني أقدر يا فندم إن أنا أخرج أي مضخة من داخل المبنى إلى خارجه في حالة الصيانة والأعطال لا قدر الله. أي أوامر يا فندم. 5 سنين. شركه برشيد 10 سنين يا فندم. يعني ضمن الشغل ده الشركه اللي وردت ترومبات. المفروض انها ب5 سنين بتوع التشغيل، بس انا هكتبها عندك رد يا روماني على ده؟ عندك رد على السؤال ده؟ هو التدبير اصله تم عن طريق الاتحاد، عن طريق
مستر باهر عن تحالف شركتي ورصد الإنشاءات والمقاولون العرب. المحطة يا فندم هي محطة ثلاثية، محطة معالجة ثلاثية متطورة جدا وبتستخدم فيها أحدث النظم التكنولوجية على مستوى العالم. المحطة يا فندم بتساهم في إعادة تطوير أكثر من 2 مليار زراعة في سيناء. المحطة يا فندم بتتكون من 4 خطوط، كل خط منهم بيجيب 14 متر مكعب مياه في اليوم. فتفتح اتجاه المحطة كل 5 المياه في مراحل المعالجة بتاعتها بتمر تقريبا بحوالي 5 ملايين. المبنى الأول اللي بتدخل عن طريق مبنى التنباك حضرتك تشرفت وزرته دلوقتي، بتيجي على طول على الأحواض، مبنى الأحواض أو في مبنى خزانات معالجة. مبنى الخزانات بينقسم إلى الأول المياه بتدخل على خزانات الخلط السريع، وبيتم إضافة بعض المواد الكيماوية علشان تبتدي تتكون العوالق والشوائب اللي هي تتكون وتنزل تحت تأثير الجاذبية. بعد كده تنتقل المياه إلى مبنى الخزانات اللي هي الخلط البطيء، بيضاف بعض المواد المساعدة اللي تتجمع الشوائب كلها مع بعض عشان برضو تنزل وتزداد ثقلها وتنزل لتحت وتطلع المياه الصافية لفوق. بعد كده يا فندم بننتقل للمياه أحواض الترسيب. أحواض الترسيب اللي هي باينة قدام حضرتك الآن دلوقتي، المياه بتنزل عن طريق بتطلع من الألواح الأنبوبية اللي احنا شفناها يا فندم، بتطلع المياه الرايقة لفوق وكل المواد العالقة لتحت. بتتجمع بعد كده المياه في القنوات اللي امام سيادتك، بتنزل الى قناه التجميع. بعد كده بنستاذن سيادتك ننتقل للجهه الاخرى من المحطه. قناة التجميع يا فندم بتنقسم إلى قسمين، قسم من الأيسر وقسم الأيمن، علشان بتروح بعد كده على مبنى الفلاتر أو المرشحات ذات الأقراص. احنا عندنا 15 مرشح في الجانب الأيسر و15 مرشح في الجانب الأيمن. الخط الواحد بياخد 30 مرشح ذات الأقراص. بعد كده يا فندم احنا كده انتهينا من مرحلة المعالجة، بتنتقل المياه بعد كده لمرحلة التعقيم. عندنا مرحلتين للتعقيم، المياه بتروح لأحواض الأوزون في التعقيم بالأوزون عن طريق خزانات الأكسجين ومبنى مولدات الأوزون. طبعا التحكم كله آلي من مركز التحكم اللي حضرتك تشرفت وزرته دلوقتي. بعد كده المرحلة الثانية من التعقيم بتدخل على أحواض التلامس بالكلور، التعقيم بالكلور. بعد كده المياه بتخرج إلى قناة الخروج، ومن قناة الخروج إلى ترعة الشيخ جابر إلى سيناء الحبيبة. أيوة يا فندم. لا طنبات الصرف اللي هناك لجودة المية يا فندم. تمام. الكلام ده كله بيضيع في مرحلة التنظيم للقانون الكلوري، يعدل الروابط. دي يا فندم بتبقى نتيجة زيادة نسبة الأكسجين في المية اللي جاية من مصر. يعني هي حضرتك هتبقى موجودة في كل المسار. لا يبقى كده بنطمن الناس غيرك.